ميرا، أنا آسف ميرا، ما كان لازم ليكي، ما كان لازم حاكيكي هيك. أنا آسف كتير ميرا، بترجاكي سامحيني على كلامي هداك. ميرا، لمين هدول الجرابات؟ ميرا، وين لقيتيهم؟ جاوبيني. هدول الجرابات هدول الجرابات لأولادي. ميرا، ما بتعرفي قديش بتعني لي هي الذكرى، كتير غاليين علي. شكرا ميرا، شكرا. يا ربي، أنا ماني مع أمي واشتقت لها كتير. وينها؟ يا ربي تحميها وتخليها تصير مبسوطة كتير. هذا طلبي الوحيد منك، إنه تكون أمي منيحة وفرحانة. أمانة يا ربي، بترجاك.